عسلامة، هذا الفيديو الثالث من دورة ال HTML CSS Bootstrap. آخر مرة عملنا البيزك ناف بار هذه متاع البوتستراب. المرة دي باش نعملو شوية تعديلات على الناف بار، تولي فونت فاميلي جديدة وحاجات كهكا، وبعد نعملو البانر بتاعنا. باش نبدلو الفونت فاميلي بتاع البودي كله، احنا مش نستعمل فونت واحد برك للبودي الكل، ولكن اون جنرال انتي باش تعمل اسم الاليمنت متاعك هنا او الكلاس او الحاجة اللي تحب تبدل لها الفونت فاميلي، تكتبها هكا، تعمل فونت فاميلي وتكتب فونت نيم. اوكي، الاليمنت احنا متاعنا مثلا H2 ولا تايتل H1 ولا H1 ولا اي حاجة، ولا البي ولا اسم بلوك انتي خادمه، اي حاجة. احنا المرة دي مش نعمل البادي الكل، باش تبدل الفونت فاميلي متاعو. الفونت نيم باش تلقاه في CSS اسمه بوبينز، نعملو نكتبو اسمه كنترول سي ولا كوماند اس، نعملو ريفرش تبدل الفونت. كما تلاحظوا هنا البراند عنده فونت فونت ويت بولد، باش نبدلوه. باش نكسيدو عليه نعملو كنترول نعملو انسبكت اليمنت، كليك انسبكت اليمنت، نلقاو هنا على الجنب في البوتستراب بين CSS اسمه ناف بار براند، حاط الكولور وحاط كل شيء. ترى نجربو نعملو فونت سايز 22 بيكسل مثلا نبدلولو الفونت ويت بورد، لاحظوا اللي هو تبدل. حاجة أخرى نعملولو بيدنج توب باش يهبط شوية، نعملو بيدنج توب 15 بيكسل مثلا. اوكي، خلينا ما ناخذو الاسم ناف بار ديفولت ناف بار براند. نحطو الفونت سايز والحاجات متاعنا هذي في ستايل. عملنا فونت سايز 22، فونت ويت والبيدنج توب خليها مبدئيا، البيدنج توب خليها. نعملو الكنترول او ريفرش، نلقاوه اللي هو تبدل. اوكي، توا فما حد ينجم يسأل، انا عندي الناف بار ديفولت والناف بار براند اللي هو اصلا موجودين لنا في الناف بار ذي. انا مثلا عملت هوم فيرجن 2، يعني هوم جديدة، فيرسيون جديدة. الناف بار براند ما نحبوش يكون اللون هذا مثلا، اش نعمل؟ بكل بساطة تجي للناف بار براند وتولي تعمل التعديلات متاعك باسم جديد، مثلا ناف بار ستايل 1 مثلا، في بلاصة الناف بار ديفولت، في بلاصة ناف بار ديفولت ناف بار براند تعمل ناف بارك انتي، تبدل ستايل 1 ناف بار براند. هكاكا اذا استعملت فيرسيون اخرى 2 3 4 ديما ستايل مش يتبدل حسب ما انتي تحب. اوكي توا باش نعملو البانر. البانر موجودة في الايماج، موجودة في الباك جراوند، اسمها banner.jpg. خلي شومان داكسي بحذاك وابدأ اكتب الكود. اوكي، انا عملت البانر متاعي ها هي div class banner، باش نجي نعمل لها ستايل متاعها banner. اول حاجه باش نعمل لها الباك جراوند ايماج، عنا نخرجوا لبرا شويه وندخلوا الايماج
image slash bkg background slash banner dot jpg 600 بكسل. اوكي، عنا الايماج بيدنج. مش معناها بيدنج 100 بكسل زيرو، معناها توب اند بوتوم 100 بكسل، رايت اند ليفت زيرو. معناها كأنك كتبت هكا 100 بكسل توب، رايت زيرو، بوتوم 100 بكسل، ليفت زيرو. اوكي، انا نختصرها احنا ونعملو كيما هكا. فما حاجات اخرى مش نخليهم هذا من فوق. حاجات اخرى مش نعملوها الباك جراوند، مثلا باك جراوند سايز كفر، باكجراوند بوزيشن سنتر، نعملو ريفرش. وعنا شوية تعديلات في الناف بار، مارجن زيرو. اوكي، مارجن زيرو. نجم نعطوها بيدنج بسيط 12 بكسل مثلا او اقل شوي. 8 بكسل مثلا. نمشيو للناف بار ديفولت ونكتبو عنا البيدنج وعنا مارجن زيرو.